يما واش راح ديري لنا deuxième plat؟ ندير لكم ملفوف البيضنجال بالروز. وكيما سمعتوا اليوم deuxième plat في الدار هو ملفوف الباذنجان بالروز. كملوا معايا الوصفة والفيديو وتشوفوا الطريقة تاع يما اللي ديرها وتعتمد عليها. اول حاجة قطعت الباذنجان، دارت له هنا الملح والماء وخلاته باش ما يشربناش الزيت. اما الحشو هنا خيرت باش دير viande hachée، دارت له شوية تاع البصل، ثوم، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، و bien sûr تقدروا نتوما ديروا صدر تاع الدجاج. هنا درنا المعدنوس وزادت شوية تاع الزيت وطمت هذيك la farce تاعها. الباذنجان راهي تقلا ونروح نديروا la sauce tomate اللي فيها البصل، هنايا حبه تاع طوماطيش تكون كبيره، زوج سنينات تاع الثوم، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت. ودوكا نروحوا نجيبوا la double concentré tomate من عند la marque Bonnier اللي عندهم deux formats، كبيرة 800 غرام وصغيره 400 غرام، اللي فيها 28% من الطماطم. وعلى هذه في la sauce تاعنا حتعطينا couleur و texture عاقل. ومع بونو نديروا une seule cuillère au lieu نديرو deux. فولي هذيك la sauce tomate شحال جات شابه وحميمه. bien sûr la sauce تاعكم هنا مرقوها بكاس تاع الماء. من جهة خليتها طيب وحكمت انا هذاك الباذنجان اللي كنا قليناه ونشفناه من الزيت. هنا درت هذاك الحشو roulé حطاتو في ال four يطيب. من جهة غلات الروز وقدمت الطبق تاعنا كيما راكم تشوفوا. واش رايكم في الفكره؟ surtout في الايامات الاخيرة يعني والم هذا الطبق، جربوه وردوا لي الخبر. صحة فطوركم.